بحال هاد العروض عمرك ما تلقاهم الا عند عقارات الصحراوي بفاس. الشقق اللي جاتنا بالمساحه الصغيرة وبثلاثه د البيوت والصالون وجوج ديال الحمامات والمطبخ، meublé من R plus 4 بال ascenseur وال garage. خليكم معايا على الفيديو باش نشوفوا هاد العرض. هذه الشقة المساحة ديالها 68 متر، جاتنا بثلاثة د البيوت والصالون كما كتشوف معايا وال séjour. صالون تيسع الله يبارك، وبجوج ديال الفرصادات، faux plafond كله ب les spots، الشراجم électriques، على الشارع الرئيسي، مواصلات لجميع الاتجاهات. الموقع تنتواجدوا بعرصة الزيتون، قريبه على طريق ديال السيار وعلى التجزئة ديال عزيزه والطريق المؤدية لطريق بن سوده. الشقق اللي هي مطلوبه المساحة ديال 68 متر وبثلاثه د البيوت. هذا البيت الاول، بيوت 90، الشمس مشمشين هاد الشقق طيلة اليوم. كما قلت لكم جوج ديال الواجهات، كيتوفر على الدعم السكني ديال 10 المليون، وعندنا مساحات مختلفة. هذا البيت الثاني كما كتشوف معايا، بيوت كبار، كيتواجد بانكو اطلالة على شارع كبير، كيتحط بجاج trompé. ما عليك الا تبقى معايا وتجيو تشوفوا هاد العروض هادي. كاينه شقه ديال 75 متر بجوج البيوت، وكاينه 91 بثلاثة البيوت، وكاينه 107. هذا البيت الثالث، تنتواجدوا في الطابق الاول، تيتواجد بلاكار كما كتلاحظ معايا مغلف ومقسوم بال MDF، خشب مزيان. هذا حمام مجلف في الحيوطه كما كتلاحظ معايا ب sanitaire مزيان. المطبخ اللي مقسم بال MDF بجوج ديال التقسيم، كيتواجد الماكينة installation ديال الماكينة الصابون مع ال chauffe-eau مع بلاصة الثلاجة ديالك، كلشي يعني متوفر. ما عليكم الا ديروا الزيارة وتجيو تشوفوا هذا الموقع ديالنا. والى فيديو جديد، وتنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة.